بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أرحب بكم في هذا المساء الشاعري اللطيف الجميل بوجودكم وعلى مائدة الشعر وعلى مائدة الجمال في صحبة نادي القراءة، نادي الفتي العميق واسع الأبعاد، وفي ضيافة مقهى أدب الذي يحتضن الأدب والشعر والشعراء. اليوم نحن هنا حتى أزف أمامكم هذا الكتاب الذي نال مني 10 سنوات حتى أستطيع أن أخرجه بعد الديوان الأول. فنحن اليوم في احتفاء صغير معا، لعلنا نستمتع اليوم بالشعر ونأسى على النساء وعلى حال النساء، لأن الديوان بعنوان عن كل النساء. الوقت معنا إلى 9:30 إن شاء الله، وأترك نصف ساعة إذا كان هناك مداخلات أو طلب. سأختار من قصائد الديوان. أحضرت الديوان الثاني أيضا احتياطا إذا كان هناك قصيدة مفضلة من الديوان السابق. أبدأ هذا المساء بقصيدة أمسية. مساؤك زهرة تختال مرة، ومرات بحب القلب ثرة. مساؤك حبي المحشو شوقا، وينشر دفء إحساسي عطرة. مساء بياضك السامي كغيم حقول الروح تستجديه قطرة. مساء فؤادك الغالي كأن المساء بقلبك المجلوب درة. مساء شعوري المكفوف كبرا أبيت وتفضح الأبيات سرة. مساء الصدق تغتسل النواحي وتأتلق الدنا فتهب سدرة. مساء تودد في الناس يروي ظما الفقد الذي بلواه جمرة. ومن إلا اللطيف البر يدري بكسرك من ترجي منه جبرة. مساء تفكر في الليل يهمي فتشرق في سماء الفتح فكرة. مساء دعائنا المحموم فينا يبخرنا يذيب القهر عبرة. فيسلم كل عرق من جديد تصير قلوبنا بالله ثرة. مساء تستجيش النفس فيه تسافر في فضاء الله حرة. ترتل سورة الأنعام مهلا يشق الليل للأبيات صدرة. سيفنى المرء مثل دخان قدر ويبقي عطره في الأرض ذكرى. له أنهار أعمال ستجري وإن ضمته بعد الموت حفرة. ومن يدري علام يموت أو هل لمرء أن يمد يحد عمره. مساؤكم ابتسامات تسامت لعل الله يقضي بعد أمره. القصيدة الثانية، أول افتتاحية على لسان النساء، عنوانها ترفق. ترفق بالفؤاد وغني مهلا. ترفق بالفؤاد وغني مهلا رويدك لست للتقريع أهلا. ترفق بي
قواريري تداعت، أرى روحي تفيض الآن سيلا، ترفق بي وسرب في عروقي حديث العتب والأشواق بالله. إذا أوجعتني وأتيت رفقا تغسل خافق الموجوع غسلا، ترفق بي تدفق لي وساوم غروريا، لا تغادرني دلا، تدفق كي أواري كبريائي، تدفق عازما وصلي، وإلا إذا كابرت لم أبرح عروشي، وإن أذعنت فاح القلب فلا، إذا كابرت لم أبرح عروشي، وإن أذعنت فاح القلب فلا، إذا لامست إحساسي يلبي دمي والروح، يا أهلا وسهلا وضوحي قاطع كالشمس، مهما تغطيها السحائب لن تخلى، ترفق لا تعمق في شعوري، فما أنا بالمسلم فيه كلا، وحول القلب شكي ذكرياتي، هموم مطامحي تنهل هلا، ترفق إن يكن رفق بقلب يضيء الكون أنوارا تلألا، ترفق من يلن للناس قلبا يعانق عالم الخير المعلى، وجود الرفق في شيء جمال، وسل غيم الرياض المستهلا، إذا شئت احتراف الحسن فارفق، فنصف الحسن رفق لن يملى، ترفق بي تدفق لي تجمل، أرى روحي تفيض الآن سيلا. هذه القصيدة محبوبة عند زميلاتي اللاتي عانين نفس المعاناة في مرحلة الدكتوراه، فأهدي لهم هذه القصيدة حتى البلاغ. طبعا هي تحكي قصة أي طالب معاني وطموح ومجتهد ويجد أن الحياة أصعب من الشيء الذي يعاني فيه. في شاطئ اللقيا انتهت خطواتي، ألقيت أحمالي جثت زفراتي، قد كنت تحت وعود عزم آدني، ولكم تهرأ آكلا سنواتي، حتى البلاغ فلست أبرح، إنني أخشى انسراب الحوت في الصخرات، أخشى ضمور الحلم وسط مواجعي، أخشى انحسار الماء عن قنواتي، أخشى خفوت النور في فكري، وكم ناديت ربي مدني بثباتي. كم مرة يا أسماء تلك حكاية فيها تزاحم عبرتي خطراتي، لن تروى بالكلمات ملحمة العنا، لن تروى بالكلمات ملحمة العنا، والحفر بحثا مضنيا في ذاتي، مثل الفقير أمضه جوع وينبش ما تبقى منه عن لقماتي، ويسر خاطره ويسكت جوعه من بعد لأي منه بعض فتاتي. كم مرة يا أسماء كم عانيت، كم سهرت رؤاك على لظى الآهات، مر الكثير لكي تقولي حسبنا، لكن مضيت وكل عصف عاتي، مر الكثير من الأسى كي تنظري للخلف، لكن صحت باللفتات، ها حلمي البسام
ها أنواره مثل انبثاق النبت بعد مواتي. مر الكثير أجل وأحمد خالقي أن في سبيل العلم رمت حياتي، وكتبت بالدمعات متن رسالتي، وختمتها بتبسم الدعوات، وأظل في ذاك السبيل صغيرة مهما وهبت الدالة والدرجات. اسمحوا لي أن أرحب بأستاذتي التي صنعتني جدا، الأستاذة دكتورة هيلة العساف. أهلا وسهلا دكتورة. أنا أجد نفسي تلميذة صغيرة الآن، يعني منذ أدركت وجودها وأنا أشعر أن مكانها هو أمامكم، وينبغي أن أكون معكم أستمع إليها وأستمتع. لكن أطمع في أن أتظاهر أمامها بالتعالم والشعرية، لعلي أحصل على شيء من إعجابها. خذيني من دمي نفسي وقلبي، وصونيني لديك كالأمانة. شعوري راجف كالطفل خوفا، فضميه هنا يلقى أمانة. خذيني فاضطراب القلب يكسو، لعل بقربك الهادي وزانة. خذيني جنتي، خذيني جنتي وندى زهوري، وفي رياك للظامي ضمانة. يعيش المرء في كبد شديد وينسى أن يرى يوما مكانه، ويلهث كالرياح الهوج يسعى، يدمر غافلا عجلا جنانه. حياة المرء حين يعيش سمحا، يردد صادقا فيها امتنانه، ويحمد ربه ويفيض شعرا، يغازل دوحة الحب المهانة، يصالح نفسه فينير ضوء، يصالح أمسه غده وآنه. إذا هبت رياحك فاغتنمها، يصير زمانك الغافي زمانه. نطير وراء دنيانا وننسى مرافي الروح، نستمري الخيانة، وفي أعماقنا بحر بديع تغوص بقعره مليون دانة. أسافر دون زاد ثم أهوي كمحتضر ولا يقوى الإبانة، وحتى أنثني بجدار قلب وأدعو الله يعطيني حنانة، فتنتفضين لي حبا دفيئا، ويكسب قلبي العاني رهانة. هذه قصيدة شيخوخة قلب، ألقيها كثيرا لتلميذاتي، نوعا من انتقال الشعور والحس منهن إلي. هرم الفؤاد فلا تدوري حوله، هرم الفؤاد فلا تدوري حوله، أفراشتي جف الرحيق الزاكي. أخشى عليك صقيع طقسي حلوتي، إني أخاف عليك من أشواك. لا تحسبي أن الجفاء خياره، القلب رغم جفائه يهواك. عركته أوجاع الحياة فلم يجد جدوى لسفك الدمع لو عساك. عركته أوجاع الحياة فلم يجد جدوى لسفك الدمع لو ناداك. شاخت أحاسيس ازدحاما، لم يعد فيها بريق شعورك وصباك. كم عشت في عمري أيا عمري،
وكم ذرف الفؤاد على طريق أساكي. لو شئت فتحت المواجع كلها وهتكت ستر الجرح لو ساكي. لا تغضبي إن بسمة صادفتها مني أمام الآه في شكواك. يا وردة كالبوح فاح بياضها لا تصرخي بالقهر ما أقساك. أنا صرت أحتقر الجراح لأنها حتم، لذلك رتبي فوضاك وثقي بأن الله يرحم ضعفنا، وترقبي في الأفق غيم دعاك. أنا لست تمثالا يميل بلاهة، وسلي وجيب الشوق يوم لقاك. لن أنس مهما قلت عطفا ضمني، تربت يد القلب الذي ينساك. اسمحوا لي أن أبكيكم قليلا. في الذكرى السادسة من وفاة والدتي رحمها الله، كنت أقدم دورة في تقنيات التمثيل، وكان هناك أحد التدريبات تؤديه إحدى المتدربات، بحيث أنها تنفعل إزاء تلقيها خبر وفاة والدة، طبعا تمثيل مصطنع، لكنها أتقنت الأداء وكأنها أنا لما تلقيت هذا الخبر. فقلت ارفقي بي، لا تنبشي في ضلوعي، ارفقي بي لا تنبشي في ضلوعي، لا تهزي صمتي المكابر ويلك. ثم جمر لا تعبثي فتصيبي قلبك الغض والزنابق حولك. تيك ذكرى لما تنم وعيوني رمدت بالأسى ولن ترى سيلك. رحلت أمي والطيوف أمامي، لم يفي بالمصيبة اليوم قولك. يقطر الفقد والأنين بجوفي، وصدى وقع قطره زار ليلك. مات عزمي وقد فقدت بريقي، إيه يا حزن لم يمزقني قبلك. ما ذهول يلفني وضياع، أضعيف كخافقي ليس يهلك. في حناياي لو سمعت عويل، لو رأيت الخواء عظمت هولك. لو علمت بما طحنت بصمتي لملأت الشجون أفعمت كيلك. لو رأيت اليتيم جاع بعيني، ورأيت الفقير أرخيت ذيلك. قد سألت الله والله لطيف، سله يا مضطر وارقب رد سولك. إنني صارخ ولا صوت يعلو، ليس من مشفق يناديني مهلك. إنني هاتف بصحراء صمت، إنني هاتف بصحراء صبر لا تثوري ولا تثيري لخيلك. إنني قلب شاعر يتسامى، شاكر رفقك وذكار نبلك. إنني نفس مؤمن مطمئن يائس، ما عاد يغري القلب نيلك. لا تحيوا ألمي مثل افتتاح، لا تقولوا ليتنا نصبح مثلك. إنني مترفة عاشت بأم، ماتت الأم فصاح الكل من لك. منتصف الليل ونصف القلب
ونصف بكاء الأحياء ونصف الحزن بهذا الكون ونصف دهور الظلماء ونصف أنين نصف سكون نصف من كل بلاء قد حشرت في قلبي مثل البركان تلظى بدمائي الشوق أيا صاح صرير من باب الأحباب إزائي صوت في القلب ولا مرأى ذكرى أحييها بوفائي وجع بضلوعي يعصرني ماء كخيال الصحراء وطن في الروح خريطته عمر قد قضيت ورائي غصات حديثي مع صحبي وتلفت عيني ورائي الشوق وماذا كان الشوق تداع يشجيه ندائي يختصم الحب مع اللا حب وينحر صمتي ضوضائي سامحك الله اشتقت اشتقت وردد كبري أصدائي خنقت الصوت فرضت الصمت وذابت شوقا أحشائي منتصف الليل ونصف الآه وكبر المذبوح إزائي خاطرت بقلبي وكسرت الجدران فساحت أرجائي وسعيت وراء الظل القلب الحب فضاعت أسمائي. كل شيء وغب لا تنتظر خبرا أهمل قصيدي وذرني فيه مستعرا خذ كل ذكراك تفصيلات من فجرت به أحاسيسي البكماء والفكرة خذ أحرف اسمك خذ حبي له جذلا لسوف يترك في قلبي له حفرا لملم محادثة صهلت على كبدي فلملمت بعميق الروح من تثرى إن الغياب وإن ضاع الفؤاد به طب يهدهد ما قد خر وانكسر غب لا تعد لا تراسلني مجاملة وخذ هديتك العوراء والزهرة وامرر كما مرت الأحداث دامية ولا تهنئ فداك الشعر والشعرى خلف وراءك إذ غادرت مفتخرا مرافئ الكبرياء الصلد منكسرا. هذه القصيدة إهداء لمن يسمعها عنوانها قصيدة بين يديه ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة أنوح بشعري والحبيب قريب ويسمعني حتى يشق صباحنا وللخلجات المدنفات نحيب وللواكفات الغر رجع وزفرة وللساهمات المسبلات حروب وللنسمات الرائحات وساوس وريا لها بين الضلوع دبيب ألا معشر السالين إن قصيدة أمام خليلي والنجوم تغيب وحبيه توقيع البحور
ونبضه قواف يجيز البيت وهو طروب. ألا قد فديت الله صاح بلامها، أتعجب من شعري وفيك يذوب. لقد مسني شعر أردت احتماله، فطوح بي في الخافقين أجوب. مفاتح قارون الشقية إخاله بظهري، وقلبي من أذاه ندوب. ألا لي مع الشعر اتلاق ودفقة، فمزنة أقمار علي سكوب. تسح على قلبي فهيت لنبضه، يشيم بروق الشعر فهو خصيب. ويقلع ماء النور غيضت بحوره، وهذه سماء بالجفاف قطوب. ويدفع للتسهيد نوما مفزعا، ويطرقه شيخ أجش كئيب. يعنيه بالتسأل هل أشرق الهوى، إذن فله بعد الشروق غروب. وهل لمقام الشعر صفح وعودة، فإني مقيم ما أقام عسيب. ألا في سبيل الشعر تاهت سفائني، تأوبني دائي فكيف أؤوب. نعود للفقد قليلا. يروعني الموت للأحباب مختطفا، يروعني الموت للأحباب مختطفا. يبيت قلبي بذعر الموت مرتجفا، يروعني الموت في تأميلنا لغد. غدا سنفعل ما لا يكتفي بكفى، أجل سنلقاكم أحبابنا. فغدا نقضي مشاغلنا، نستأذن الترف. تمضي المواعيد بالأيام، ما غفلت ما أمهلتنا، فضيعنا وعود وفا. أفي كل يوم لنا غال نودعه، وكل إلف بكى من خلف من ألفا. كيف التسلي وسهم الموت منبثق، وعن قريب نكون الفقد والخلفاء. يا من رحلتم إلى الجنات رحلتكم، فليس حزني عليكم أيها الشرفاء. طابت سريرتكم في إثر سيرتكم، خلفتموني أسيفا حائرا دنفا. حزني على نفسي الحمقاء إذ سدرت في غيها، لم تدع واد ولا جرفا. حزني على شوقي الفياض، مال إلى آمال تكذيب فقد بعد أن عرفا. حزني على يقظة المرزوء بعدكم، كنتم له مرفأ كنتم له كنفا. قد بات يسأل عنكم كل سارحة للذكريات، على أطلالكم وقفا. ما غبتم مذ رحلتم عن هواجسه، مضناكم بجلال الله قد حلفا. والله ما غابت الشمس الضحوك، ولا بدر الدياج الطروب الوجه ما خسفا. لكنما الفقد زلزال كأن على رأسي يساقط آثار النوى كسفا. بان الخليط وما ودعته أملا، قد نال آمله من مأمل جنفا. بنتم وبنا فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم، ولا دمع النوى أنفا. أستودع الله ما استودعتم، ولقد صارت مغاني لقانا الحوض والغرفا. Thank you.
القصيدة التي أخذ منها عنوان الديوان عن كل النساء هي قصيدة أنا الأنثى، وهي صرخة أنثوية. يسمح لي الحاضرون من الرجال، فأنتم خارج الموضوع وخارج الحديث، لكن ما هو حديث الأنثى؟ لقد قامرت بالنزل السمائي. هذه القصيدة لابد أن تلقى بعنف قليلا، فاسمعوا لي. لقد قامرت بالنزل السمائي، غداة عدتني ضمن النساء، أنا حواء آدمها، إليها يحج الناس طرا. شكرا. لقد قامرت بالنزل السمائي، غداة عدتني ضمن النساء، أنا حواء آدمها، إليها يحج الناس طرا بالدماء، أنا ثجاج إحساس عميق، أنا الغيب المدثر بالجلاء، أنا الضلع الحدوب على فؤاد تنكر لي وطفف في جزائي، أنا الضعف الذي قواه ربي، يحاط الورد بالشوك العدائي، أنا استثناء في فوضاك، إلا أكن ستنال صدي وانثنائي، أنا استثناء في فوضاك، إلا أكن ستنال صدي وانثنائي، أنا النخلات سامقة شموخا، فلا يغررك في الريح حنائي، أنا الأنثى وبي سر وسحر قديم نفثه مع نطق ثائي، أنا الأنثى وخذ سرا صغيرا، عنادي نفسه سيال مائي، فللمدثرين أمد دفئي بعيد، أقول حي على حرائي، كبسمة طفلة إما تجلت وإن نفرت غموض ما ورائي، إذا سربت من حب غديرا أفجر نهر حب لا نهائي، هي الأنثى تغني بالقوافي، إذا تمتمت بالحب البدائي، عطاء أنوثتي طبع وإني لأجهد إذ حرمتك من عطائي. لقد قامرت بي، لم تخش فقدي، أمنت فلا غوائل من ورائي، لقد قامرت بي، لم تخش فقدي، أمنت فلا غوائل من ورائي، ولم تشدو بأغنية حنون تقيني شر غيظي واستيائي، ولم تبسط يديك لجمر قهري، ولم تسترضي وهج الكبريائي، ولم تهطل علي على عيوني بقبلات كأمطار الشتاء. لقد قامرت بل ضحيت جهلا، أنا أنثى وعن كل النساء. هذا الديوان يعد بهذه القصائد العنيفة نوعا ما. أنا آسفة بلقيس. هذه قصيدة أخرى من النمط نفسه. سمي؟ متمردة؟ ستسمعين الآن.
ذابت خطايا على دروب لقائنا، ذابت خطايا على دروب لقائنا، حفيت حروف فوق أرضك تسهل. باكرت لحظات اللقاء ورحت ما رويت عروق البوح مما عللوا. طفت الرياضة ولي فؤاد يائس والنفس تسترضيه مما تأمل. أخبرتني بمكان دارك، ها أنا بين الشوارع ضارع يتسول. نهرته سيارات شارعك الذي وصفته وحنى عليه المنزل. أفقدت هاتفك الكئيب صياحه من طول تأميلي وفكري أطول. ذابت خطايا، طرقت كل وسيلة، أرجو خيالات وروحي تعول. سألت عنك الحي مقهى وعدنا، هل مر ذو وجه وسيم يسأل؟ سألت عنك الحي، هل حيا على خوف الوشاة محاذرا يتململ؟ سألت عنك الحي ماذا رابه، بان الخليط عن الديار تزيل. سألتهم، دمعي تحجر حائرا مترددا، أيعيث بي أم يهمل؟ قد كنت أضناك السرى متحملا وأنخت بي، فأخذت ما تتحمل. فتحت أبوابي وكل خزائني، ها عيش حب، ها نعيم أجمل. أهملتني ومضيت دون تكاشف، أهملتني ومضيت دون تكاشف. بطرا فعلت وليس مثلي يهمل. فتشت في السبعين عن عذر فما أعطيته، فجثوت ماذا أفعل؟ الانتظار بكت علي طلوله، السافيات حرائر تترمل. الاعتذار محوت نقش حروفه، هذه حروف القهر غضبا ثكلوا. ناري طغت حرقت فؤادا صابرا، أكلته كالتنين فيما تأكل. حذرتك الغضب وقلت لك اجتنب غيظ الحليم على قواف ترقل. حذرتك الغضب الجموح، تركتها نهش احتمالات وكبر يجفل. أنا لا أقول الشعر غضبا، إن أقل أمحوك بالشعر انتقاما يقتل. نقرأ قصيدة روحانية عنوانها حج القلوب. لله بثي وانكسار شكايتي، لله بثي وانكسار شكايتي، أواه من وجعي ومن لأوائي. كم عبت في هذا الظلام سواده، وأنا ضرير من سواد بكائي. لله كم ثار الفؤاد بخفقه، وأنا ذبيح مشاعري ووفائي. لله يا لله كل مواجعي صفت بقولي يا وكيل رجائي. لله يا الله لطفك مطلبي، فاحمل به قلبي الطريد النائي. لبيك يا رباه حج في دمي لحما غيوثك والجلال جلائي. اللهم إن القلب أنت مليكه، فتول قلبا مفعم البرحاء. اللهم إن الصمت فيك عبادتي، فلمن أئن
وأنت أنت لجائي. رباه يا أواه ذنبي متلفي، رباه يا أواه ذنبي متلفي، أطت به وتكبدته سمائي، عصفت ذنوبي بي وطال تخبطي، لتكاد تظلم أنجم الجوزاء، فأقلع ثاري واغفرن لجاجتي، خذني إليك أيا سميع ندائي. سافرت يا الله في الدنيا وها أشكو إليك مغبة الوعثاء. هذه مقطوعة عنيفة أيضا يا دكتورة هند، سامحيني. أقول إن الغليل الذي قد كان ما برد، إن الغليل الذي قد كان ما برد، وليس يبرد جمر وقد الكبد. لا تعتذر لا تواسيني، فما خمدت ناري وقد راح بي سيل الجوى وغدا. لا تعتذر، حقد هذا الجرح عتقه شهر من القهر، فاحذر لوم من حقدا. لا تعتذر، أنت قد ضريت مأسدة، فلا تظنن عذرا روض الأسدا. هذه قصيدة كتبتها لوالدي حفظه الله بعد أيام من نوبة الربو شديدة، وصادفت وقت تقاعد والدي حفظه الله لنا. قل للعواصف أن تنفض يا أبتي، قل للعواصف أن تنفض يا أبتي، مكسورة أضلعي مثقوبة رئتي، أخاف ما زلت آوي كالطيور إلى دفيء عشك والرجفات في شفتي. لا أطرق الباب فالمفتاح يسبقني، وليس لي موعد فالبيت مملكتي. آتيك بالزهو أمني في يديك ولا تضيق بي، أنت معنى الحب والسعة. آتيك بالشوق يا ملء الفؤاد، أنا مزهوة فيك إذ تهوى مجالستي. غرستني فجميلي منك منبته، سقيتني من نمير الحب والدعتي. أنسى مع الوقت هل أمضيت أمتعه مع الصديق أم استمنحته أبتي. تمد لي قطعة التفاح يا ولهي، يمينك العذبة التقبيل فاكهتي. تمسي على الخير ثم الباب أفتحه، تقول لا بأس قد عادت مدللتي. أب كمثل أبي ينداح مجلسه بكل صاحب علم فاضل ثقتي، وليس يعدم خيرا سائل، وعلى ذكر الكريم ينادي طالب الجدة. إليك يمضون إن ضاقت مسالكهم، وإن يقولوا لمن نسعى بنائبتي. أبي المرجى لطلاب العلوم، أبي فياض تجربة دفاق معرفتي، الواهب الوقت صوتا صادحا غردا، مستثمر العمر في علم وفي عظتي. وللتقاعد فضل إذ يريح أبي، فليس يفرغ من تحصيل منقبتي. ومن حديث على الأيام منبره، ومن وصال عظيم الفيء والهبة.
تلعثم البر، تلعثم البر عجزي أنت تعرفه، فديت قلبك كم تحنو على لغتي. تلعثم البر عجزي أنت تعرفه، فديت قلبك كم تحنو على لغتي. تمسي على الخير يا من خيره أثر، وأنت كالبحر بالنهر الصغير أتي. من قبل أن تمضي وقبل نداء أروقة المطار، من قبل أن تمضي وقبل نداء أروقة المطار، ارجع وقبل غصتي والدمعة الحيرة وكف الوجد هذا الاستعار. ارجع ومهد لي وقل شيئا وساعدني على استيعاب أبعاد القرار. ارجع وطمئني وأعطي ضمان أن أبقى حبيبتك الوحيدة والفريدة والمجرة والمدار. أرجوك بالغ في الحوار، ارجع ولا تترك يدي، إن كنت ليل الصب كن أنت النهار. هبكا هزمت لها، هبكا هزمت لها، فلنت قليلا في قيد حبك لن تدعك قتيلا. أنثاك عاشقة ولكن حرة، تعطي الرجولة حقها المكفولة. لن لا تضع أنثاك، لن لا تضع أنثاك، إن حكاية بدأت ليكتبها الغرام فصولا. لن لا تضع أنثاك، أنت وجدتها فوجدت كونا رائعا وجميلا. الحب مجنون طغى في حكمه، لا تبغي في دنيا الهوى معقولا. كابر على الأعداء، لن لحبيبة جاهدت فيها ما تركت سبيلا. كابر على الأعداء، لن لحبيبة لانت لقلبك لم تدعك ذليلا. كابر على الأعداء، لن لحبيبة أفضت إليك وعانقتك طويلا. رمية ضائعة، كان حبيك كوثرا للطراما، كان حبيك كوثرا للطراما، سلسلا مازج القراح مداما. كان حبيك جلسة لوقور مع رؤاه وحكمة تتسامى. كان مسا من الجنون، أليس الحب أحلى إذا طغى وتعامى. كان يضنيك في مداري هيام، وأفديك عاشقا مستهاما. كنت أسكرتني شعورا وشعرا ووعودا براقة وغراما. كان حبيك دفقة من شعوري، كاد ينهل لو منحت اهتماما. كان حبيك يغتذي من ولائي مثلما يمنح الملوك احتراما. كان يقتات من حناني ودفئي مثل أم رعى عطاها غلاما. عين أم ترى خطى الطفل غيثا فتحييه إن تبدى وغاما. كان حبيك زنبقا في ضلوعي، كان حبيك في عيوني خزاما. هدني ساحر القوافي
بصد فسل الساحر البديع علاما كان حبيك خطوة في طريق الألف ميل فعدت بي أعواما كنت في الدرب كي أحب حياتي كنت أبني ما كان دهرا حطاما كان حبيك آخر النبل عندي ثم أخطأت يا لتعسي المراما. أقوى مقيلة أبكني أبكني طويلا طويلا لا أراك الإله مثلي قتيلا أبكني إنني تصحرت دهرا أبكني فالدموع أقوى مقيلا أبكني جفت انفعالات نفسي حملتها الأيام لوما ثقيلا مسحت كبريائي الدمع حتى وهو في نيتي يعاف النزولا جففتني الآلام إن لحاقا بها ليتعب الجواد الأصيلا جففتني الحياة أثقل روحي الركض فيها وما غفوت قليلا ليت من يشعر الغداة بجمري يطفئ الدمع يا رفيقي الغليلا خذ بنفسي إلى العروج بنفسي إن سح الدموع أندى سبيلا جبة الاتزان جبت شعوري فأعده على الجنون هطولا جدد الشعر والشعور بقلبي وأسل فيضه مسيلا مسيلا أبكني صاعدا بشهقات حزني وارفع النوح وانتقم لي عويلا وتطرف معانقا لشعوري أينما مال فاتبعني ميولا أبكني ساعة وأضحك فؤادي فيصير الجنون شيئا جميلا أبكني وابكي كي نغذي بحورا تتعب الشعر تعجز التأويلا ثم عانق مكامن الآه وامسح بحنان خصلات شعري الملولا إن من يفهم اتقادات صمتي لخليلي ومن يضاهي خليلا فإن استطعت أبكني دون حد وإن استطعت فانقب المستحيلا دعني أبكي على يديك وكن لي كن معي في البكاء قلبا نبيلا. لقد اشتريت بكل شيء خاطري لقد اشتريت بكل شيء خاطري وضممت كل قصائدي ودفاتري ونظرت للمرآة نظرة راحم وبثثت في الأبيات زفرة ثائري أطلقت في الآفاق طير ندامتي حررت فيه مدامعي ومشاعري وشددت أزري بي وصحت بظالمي عبثا ظننت كمسندي ومؤازري أنا لا أبيت على ترقب آفل لا أركنن إلى عدالة جائري قلبي يليق بكل لحن دافئ مترقرق لا بالحديث العابري قلبي يليق بعرش كل محبة لا بالمحل البربري الغادري وأنا أليق بقلب حر باسل متقلد بي كالوسام الفاخر بيتي رفيع الذكر لا متواضع لا أنزلن
إلى الوضيع الغائر، إن كنت لي ولحب قلبي كاسرا فالله ثم شموخ نفسي جابري، إن كنت لم تحفل ببيع عواطفي كن أنت كل بضائعي وخسائري، غب لا تلمني فالحياة تجارة وأنا اشتريت بكل شيء خاطري. طيب أختم بقصيدة ثم تصفيق. هذه القصيدة كانت نتيجة إلهام بعد أمسية، كان هناك أستاذي دكتور صالح معيض الغامدي حضر الأمسية ثم سألني عن الحزن الذي في شعري، لماذا هو كذلك؟ فأجبته وقتها، لكنه أوحى لي بهذه القصيدة بعد ذلك، فشكرا له ثم شكرا. صفق لجرحي لم يزل متدفقا منذ الأزل، صفق لشعري صح به لاف الضفوك أجل أجل، صفق لدمعي هاميا صفق لإرهاق المقل، صفق لسهدي شاب بي ليلي ولاكتني الجمل، صفق لقلب أخضر، صفق لبستان خضل، صفق لأوجاع الغزيرات التشظي والهمل، إني احترقت فلا تني، صفق لقلبي المشتعل، صفق طويلا أيها الجمع الخلي المحتفل، ما أنت إن لم تنثني، ما أنت إن لم تنفعل غردا طروبا للهوى للشعر كالطير الزجل، جدوى وجودك ها هنا أن تكتوي أو فارتحل، أن تلمس الأشواك في روحي تنزت في كسل، صفق فأعينك البواكي صفقت لي بالقبل، صفق فقلبك خالطته مشاعري ولقد فعل، لن يعتري نفسي بتصفيقك إعجاب ودل، صماء أذني عن ثناء حل صيفا وانتقل، صفق فكم غادرت من طلل لأبكي في طلل، صفق لألف قصيدة بتراء فيا ستكتمل، صفق لأشجاني هجائي للرثاء وللغزل، صفق لي الآن فلن ينفع إن حان الأجل. طيب من الديوان السابق الأول إني مسني الشعر اختاروا قصيدة أحبها جدا لأنها تتحدث عن أمومتي قبل أن أكون أما، كتبتها قبل أن أكون أما فشعرت بأمومتي بعد ذلك وصرت أرددها كلما رأيت ملامح الأمومة، أطرقت واستسلمت للإطراق، أطرقت واستسلمت للإطراق، ونزفت بعض الروح في أوراقي ونسفت تمثال الشموخ، زجاجه قد عاث في عيني وفي أعماقه، وتمزقت نفسي حنوت أضمها فشدهت إذ لا شيء كان عناقي، ونظرت في حضن الخواء فرحت في دهليز حرماني
فشد وثاقي. قلبي جنان للحنان تزينت، تترقب السكنى من الطراق. حضني صحارى بالشموس تطهرت، تستمطر الأطفال بالأشواق. فتنوح آبار الجفاف بتوقها، تتردد اللوعات في الأعماق. حضني خرائط للمحبة سافرت فيه سفائن ضاحك الأحداق. كفراشتي حقل تصفق بهجة في لون فل طاهر براق. عيناه يا عينيه نبضي كله عرس هنا في قلبي الخفاق. شفتاه يا شفتيه يا توت الهوى، يا قبلة منها غدا الترياق. كفاه يا كفيه صندوق الهنا، أقضي لذائذ عمري المشتاق. ماماه يا أواه كل مشاعري وقف على هذا الندى الرقراق. ألقاك يا طفلي العزيز بكل من قبلت في شوق وفي إغداق. ألقاك يا حبي الأثيرة بكل من لاعبت كالمأخوذ كالمنساق. وأدوخ في كأس الطفولة لذة، لا إثم في كأسي ولا في الساق. وأشم في دوح الأمومة نفحة للجنة القدسية الأعذاق. ترضي أحاسيس الأمومة، إنها أسمى مشاعرنا على الإطلاق. أقرأ من القصائد الحديثة التي لم تدخل في الديوان الأخير. فكرة الالتزام خارت كثيرا، تبهر الناس فكرة التغيير. ابزغي مرة كشمس عليها كلة الغيم مع جواهر نوري. دوخي من يراك أنثى لها الإغواء للعقل بالعميق الوفير. أفحميهم بهيبة القول، أفحميهم بهيبة القول تنهال بريقا على جلال الحرير. حيريهم بفتنة العقل لما يطعموا بعد لذة التحيير. اركني للوقار للطلعة الشماء للمجد في اللمى والنحور. ناقضي الوهم واقطعي كفلات أنفس الواثقين رغم النذير. فاجئ الصمت بالهدير وصيحي في موات التنميط والتنظير. شتت الجمع شرديهم يتامى، كان مألوفك كبيت كبير. يكفر الناس بالنعيم سريعا، يكفر الناس بالنعيم سريعا. أقبح المنقصات كفر الفقير. فكرة الانتظار ماتت، وهذه فكرة الاختيار فوق القبور. فكرة أنت في عقول الحيارى، فذريهم يفنوا من التفكير. مارس الركض فالمجاز فسيح، واجلسي فوق هامة التعبير. واجلب العرش فوق قصر زجاج، أبهر الملك نملة في الجحور. سابق الفيل نحو كعبة تمجيد بقايا،
تنكروا في ذكوري. أوقف الصافنات، أنت ذكاء لم تغيبي، ونجمة لم تغوري، نخلة أنت تطعمين مخاضا، فاقذف اليم في الوليد الصغير. هذه القصيدة الأخيرة كتابة والأخيرة في هذا المساء. من الغريب أنها كانت ملحة ومصرة علي حتى اللحظات الأخيرة عندما أخبرت بلقيس أني أنهي البيت الأخير فيها. فهي لكم أسبقية سماعها وتلقيها، وحتى تلقيها قبل أن أتلقاها أنا بالنقد والمراجعة. فزعا طارد الشريد منامه، فزعا طارد الشريد منامه، فزع الناس يوم حشر القيامة. راكض الروح خلفه لهثات وطبول بقلبه وأمامه، هلع يخلط المنامات باليقظات، والقلب ضارع بالسلامة. ليس يدري وقد تهاوى حطاما، هل سينجو أم أن فيه حطامة. واجم خثر الدمى به يأس، هرم لابث بكهف الندامة. يحسب الناس مثله، كل حب حله يترك الندوب علامة. يحسب الناس مثله، كل حسن ناصب قوسه وراش سهامة. يحسب الناس مثله، كلما غادرهم صب بالقصيدة جامة. وحده أطلق المجاز جوادا، وأراه المدى وفك لجامة. وحده كور النجوم وألقى بها للحب فانزوى بابتسامة. وحده صب في البحور دموعا كي يزيد البحور ملحا ضخامة. عرك المستحيل صاغ طيوفا هائمات فضمها مستهامة. فجر الصمت، دهدها الصبر في الكون كي يعيد نظامه. حرك الساكنات، دفق شعرا، فعلاما طوى أسا وإلامة. لسن الحرف ثابت الوقف جلد ثقف تتقن الرزايا اتهامة. نول الحب كل ساع إليه، مثلما تطعم الحقول اليمامة. تبت الأغنيات، أزت فؤادا لحبيب ولن ينال اهتمامه. وعثاء الهوى علاه، وفيه يخلع الجرح ثوبه ولثامه. تاه والشعر هده مستبدا، يسخر الحب من أنين الكرامة. كيف يغفو على الرضا مستريحا، واصطلاء الشجا يقض منامه. عامه اليوم لاهث، ورؤاه تسرف الركض ليس تبلغ عامه. شكرا جزيلا لكم. الوقت الآن معكم لأي سؤال أو طلب. تفضلي بلقيس الدكتورة هيلة. مساء الخير. طبعا المساء ليس بمثل جمال ورقة المساء الذي آذنت فيه أسماء بداية هذا السيل العذب.
أسماء التي عرفتها من البداية تعرف ماذا تريد أن تكون عليه وكيف تصل إلى ما تريد، وهذا هو الواقع رائعا وجميلا كما نرى. الواقع كان لي قراءة منذ أعلنت عنوان الديوان عن كل النساء، هذه القراءة أنك ستكونين أسماء المعتدة المقاومة على عكس الميل الرومانسي للحزن الذي أعرفه فيك منذ الخطوات الأولى. لذلك يعني أنا كنت متفائلة بهذا الشيء، لذلك شعرت واسمحي لي ببعض خيبة الأمل لما قلت في البداية أننا نجتمع لنأسى على هذه النساء، وأنا واقعا على طول الخط ضد القول بالمظلومية أو تعميم المظلومية للنساء. هناك نماذج جميلة، هناك نماذج رائعة منذ جداتنا وليس منذ الآن. لكن لما مضيت في القصائد فعلا وجدت أن مصداقية قراءتي للعنوان فعليا، سواء أنا أنثى، سواء هناك عدة قصائد الواقع لم أحفظها لكنها أبانت عن حس القوة والاعتداد بالذات والمقاومة. لكن عندي سؤال، أنا كما قلت أعرف الميل لديك للخزن، ربما هو ميل فطري وطبعي، لكن أليس هناك في لنقل ممالك الفرح، الجمال، الإشراق، يعني رأيناك تعبرين عن الابنة، أسماء الابنة، أسماء الأم، المقاومة، الثائرة، هناك نقاط أخرى ونقاط أخرى كثيرة بالتعبير، الفرح، الحياة، التأمل، أليس هناك نماذج ونصوص تعبر عن هذه المعاني؟ إن لم يكن، هل هناك نية في المستقبل لكتابة هذه النصوص؟ العفو. طبعا لا أخفيكم الآن أني شعرت أني لوهلة في القاعة الدراسية وأن أستاذتي تؤنبني، لكني أنا سعيدة جدا بذلك دكتورة هيلة. يعني على كل حال أداعبك فقط، يعني وجودك شرف لي في هذا المساء لن أنساه ما حييت. دكتورة هيلة تعرفني منذ كنت بذرة صغيرة في العام الأول في مرحلة البكالوريوس في بداية دخولي لقسم اللغة العربية وتطفلي على المعلقات وعلى الأوزان، فكانت التناص، هناك تناص كبير، التناص. نعم، هذا تأثيرك أستاذتي الغالية، تأثيرك. الأستاذة هيلة درستني الأدب الجاهلي في بداية رحلتي في اللغة العربية، ثم ودعتني بالأدب السعودي في نهاية رحلتي في القسم، فلها عظيم الامتنان. هناك قصيدة دكتورة تحمل هذا المعنى الذي أردته، وهو المعنى المشرق، عنوانها عبور. وكان هناك إشراقات، نعم، قلت إن ما ذكرت مصداقية التوقعي. إيه إيه. هناك عبور والمغفرة في الديوان الأول. المغفرة قد تكون لطيفة نوعا ما، أقول فيها: لا تأتني بالمعذرة، لا تطلبن المغفرة، لك في الفؤاد كنوز حب فاره ما أكثر، لك في الفؤاد إذا أردت سيول ذكرى غامرة، لك في سما روحي غمام لست أدري آخرة، لك في عيوني ألف قصر بالهوى لك عامرة، لك ليس لي ما بالجنان من الرؤى المتناثرة، لك فكرتي وتأملي ومشاعري المتأثرة،
لا تعتذر إني مددت على جراحي قنطرة كي لا تعيق وصول حبي للعيون الآسرة. لا تعتذر بحروف عذر بارد كي أنهر. لا تعتذر بالصمت بالكلمات باتت عابرة. هبني حروفا خمسة هي للسماح المعذرة. هبني حروفا خمسة بالعذر تأتي ساخرة. هبني حروفا خمسة خجلا جموحا سافرة. هبني حروفا خمسة واجرح وقلها طاهرة. اجرح وقل إني أحبك قد ملكت المغفرة. مهما فعلت لقد سكنت سواد عيني الساهرة. من ينثر الضوء الطهور بخافقي حبا يرى. سؤال آخر أو مداخلة؟ تفضل. أولا شكرا على حضورك، احنا جدا سعيدين. الله يسعدك. شكرا بالفنون، شكرا لمقهى أدب. مثل هذه الأمسيات تعيد تشكيل رؤيتنا لأنفسنا ولمشاعرنا. عندي سؤال لطف قليلا. سم. كيف كان أول لقاء بين الدكتورة أسماء والشعر؟ الله يسعدك يا رب. أنا لا أعلم حقيقة أو لا أتذكر متى كان الصدمة الأولى بالشعر، لكن لقد مسني الشعر. أظن أن المس الحقيقي أو النصوص المكتملة هي في مرحلة البكالوريوس، لما تخصصت، لما احتدم اللقاء بيني وبين الشعر في كل يوم تقريبا. وكانت بيئة الدراسة في القسم في ذلك الوقت بيئة منافسة في الشعر وفي كل مجالات الأدب، القصة، المسرح. فالجو كان جوا أدبيا بامتياز يغري بهذا النوع من التطفل. فكانت البدايات قبل ذلك بدايات بسيطة، والبيت والبيتان سمة، كتابة البيت والبيتين سمة عند العرب. يعني قلما يوجد عربي لا يقول البيت والبيتين من فجر التاريخ. لكن النصوص المكتملة، النصوص التي سمحت بخروجها للعالم، كانت في نهاية المرحلة تقريبا، يعني في 1425 ما شابه. وبعدها صرت أكثر تصديا وقسوة على نفسي في الشعر، لأن استوعبت بعد ذلك كيف أن القصيدة عندما تبقى هي ليست فقط بوح الشاعر في وقتها، بل هي لسان عن الحال والأيام والتاريخ والمشاعر الإنسانية في ذلك الوقت، وليست للشاعر فقط. هذه قصيدة أيضا في فكرة الجمال والفرح، لعل أستاذتي ترضى بها. هي قصيدة لديم ابنتي لما تخرجت من المرحلة المتوسطة. قلت: وتخرجتي يا حبيبة قلبي، ديم يا غيمتي وعيني ولبي. وتخرجتي وازدهيتي ربيعا شب في أخضر المساحات رحبي. وتخرجتي كالبراعم هبت مثلما لهفت المشوق المحب. كالعصافير في الصباح تباهت بجناح الصبا وأجمل ثوبي. حلقي كالطيوف كالنور كالأحلام كالفأل كالأناشيد صوبي. حلقي يا جميلتي إن سعدي لو تساميت عن أذى كل عيبي
حلقي يا جميلتي إن سعدي لو تساميتي عن أذى كل عيبي قرة العين تحفظين كتاب الله فتلي ولترتقي ولتلبي أنت كنزي وتاج عمري وذخري أنت نور الحياة نعمة ربي كل يوم لك الدعاء لحوحا ربي صن ديمتي فأنت المربي هم يظنون أن كبرت سريعا كل يوم ستولدين بقلبي. نختم أم هناك مداخلة أو سؤال؟ شكرا لكم، شكرا جزيلا، وكلمات الشكر لا تفي، لأني كنت فعلا محتاجة إلى مثل هذا اللقاء الشاعري الذي أرى فيه العيون والقلوب التي تعانق من خلال العيون. شكرا جزيلا لقدومكم هذا المساء، وشكرا للجميلات في نادي القراءة في جامعة الملك سعود، وشكرا لمقهى أدب الذي يحتضن الأدب في كل وقت. أستودعكم الله وفي أمان الله.